مرحبا، كيفكن؟ أنا مريانا. اللي بيعرفني من قبل، أنا عندي قناتين، قناتي مريانا غريب وقناتي الثانية كافيين. طيب ليش هذا الفيديو وليش هي القناة؟ بعرف بلشت هيك بطريقة فورا، يعني دخلت بالموضوع لانه ماني حابة اطول عليكم. مثل ما تعودتوا علي تشوفوني بقناتي مريانا اعمل تحديات وفلوجات وفيديوهات ترفيهية، وتعودتوا علي بكافيين تشوفوني عم اعمل reaction، بس بهي القناة رح تشوفوني بمحتوى جدا مختلف ما بيشبه لا قناتي مريانا ولا قناتي كافيين. على هي القناة رح تشوفوني عم العب العاب ال gaming، العاب السباق، الرعب، شوفي العاب تخطر على بالكم حالعبها على هاي القناة. طيب كيف بلش مشواري وكيف حسيت حالي اني انا بحب ال game؟ من زمان، قبل 6 شهور تقريبا، واكثر من 6 شهور على فكرة، فيني اقول صار السنة، لانه انا صار لي هون 6 شهور، ايه سنة واكثر من سنة كمان. oh my God، لكني هلا عم بتذكر. بلشت العب لعبه على ال PC وهي اسمها CS 2، هي اول لعبه بلعبها، وانا حرفيا قبل هي اللعبة كنت بكره شيء اسمه gaming وبعيد تماما عن هذا الجو، لوقت ما شفت ال CS 2 بلشت العبها واتعلم عليها، كثير حبيتها. ومن ال CS 2 وصلنا لهون. يعني انا مش بس لعبانه CS 2، اكيد مش هذا اللي تفهموه من كلامي، لا، انا بعد ال CS 2 ضليت فترة طويلة كثير ما العب الا ال CS 2، بعدين شوي شوي بلشت العب العاب ثانية، العاب الذكاء، العاب السرعة، العاب الرعب، كثير العاب بلشت العبها. شفت حالي اني انا كثير داخله بهذا الجو، فقلت انه why not اني انا اعمل قناة وبلش صوركم فيديوهات gaming. فقويت قلبي صراحة، مع انه كتير خطوة كبيرة لإلي اني انا اصير gamer، بس هذا الشيء قائم عليكم ان شاء الله. فانا بدي اطلبه منكم دعمكم، دعمكم باول مرحلة بال gaming كتير مهم لإلي، لانه حرفيا انا احصائيات متابعيني كلهم بنات تقريبا، وعندي شوي شباب، بحس انه البنات بعاد عن ال gaming. وهذا الشيء انا بدي اساله، انه ليش البنات بعاد عن ال gaming؟ انا كنت وحده من البنات اللي اكون انا جوي مانو بال game ولا بحب ال gaming، لوقت ما صرت تابع gamers، لوقت ما صرت انا العب. فانا بدي اطلب منكم طلب، اكيد اللي بيحب واللي ما بيحب واللي بيحبني الي انا يشترك بالقناة هاي لحتى تكبر باسرع وقت، ولحتى نتفاعل كلنا على هاي القناة. فاشتركوا فيها، تفاعلوا على هذا الفيديو وكونوا معي، لانه باول فترة انا كثير بحاجة دعمكم، وانتم already ما تركتوني ابدا من بدايتي لحد هاي اللحظة، كنتوا معي بكافيين، كنتوا معي بقناتي، كنتوا معي بكثير امور، فانا متاكدة انه انتم قدها وانتم لها وانتم اقوياء. اشتركوا بالقناة لحتى تتابعوا محتواي الجديد ال gaming، وانا متاكدة 100% انه رح يعجبكم. وعلى فكرة ما تنتظروا بس اول فيديو، انتظروا اول فيديو وثاني فيديو وثالث فيديو ورابع فيديو، لانه لقدام في اشياء انا مخبيتها كثير قوية رح تصير على هي القناة. انا ما ححط الشيء الضخم من اول بداية القناة، تدريجيا رح اصعد، وحابة انه انا وياكم نطلع مع بعض. لهيك برجع بعيد، اشتركوا بالقناة وتفاعلوا على هذا الفيديو، وبحبكم كثير، وانتظروني بفيديوهات كثير قوية ومختلفة عن باقي كل ال gamers. بحبكم كثير، bye bye. Start the beat.